الله يسعد ايامكم بكل خير. وصلني الجميل هذا هاندل بار 12 انش من شركة شارك رود. اخذ تقريبا 12 يوم حتى وصل، وراح اوريكم طريقة التركيب. اول شيء في البداية نحط شيء يحمي التانكي من لا يتخدش، خرقة او فوطة، وبعدين بفك المجموعة اللي في اليمين وافك المجموعة اللي في اليسار، وبعد كذا نفك القاعدة. طبعا بنواجه اشكالية في الجهة اليسار، وبوريكم ايش المشكلة اللي هنا. في الجهة اليمين راح افك مسمارين هنا، هذا واحد وهذا الثاني، وتحت هنا واحد، وفي الخلف واحد، وراح تنفك معنا المجموعة هذه. بعد كذا نستخدم ألين كي مقاس 5، نفك المسمار هذا ونفك المسمار هذا، وبكذا ننتهي من المجموعة. المسمارين هذه تحتاج شوية مرونة. نستخدم السكروب الياباني، تلاقيه مع العدة تحت المقعدة، على أساس ما نبوز المسمارين هذه. نفكها بطريقة يعني ثابتة. فكينا الأول، فك الثاني، نفك المسمار اللي تحت. هذا المسمار يمسك الكابل حقت الثروتل. نيجي بعد كده المسمار اللي في الخلف، نشيل هذه، وبكذا خلاص انفكت معنا المجموعة كاملة. وعشان نفك الكيبل حق الثروتل نحتاج نلف المقبض تحت، على اساس نطلع الكيبل من مكانه. هذا زي ما انتم شايفين الكيبل الاول، وطلع معنا. نجي على الكيبل الثاني ونفر المقبض ويطلع معنا. خلاص الجريبس كامل بيطلع. وبما اننا فكينا مرة واحدة، راح ازيت الكيابل بكيو 20، وهنا راح انظف المجموعة كاملة، ننظف الكترونيات، يعني بما ان فكينا مرة واحدة فننظفها. انتهينا من التنظيف والتزييت. بنفك المسمارين هذه مقاس 5 ألين كي. خلاص انتهينا من فكها. فك الجهة اليمين ونروح للجهة اليسار. نيجي على المساكات هذه 1 2، وفي الجهة الثانية
برضو 2 نسحبها سحب وبتطلع معنا. هذا انقطع، لكن بنحاول الثاني انه ما ينقطع. انتهينا من فك الجهة اللي في اليمين، وسهلة ما تحتاج يعني تعب وجهد كثير. لكن الإشكالية اللي هنا في المقبض هذا، عندنا هنا مسمارين ومسمار في الخلف، ومسمارين هنا مقاس 5 لينكي. المشكلة في المقبض بنحاول نطلع المقبض بحيث انه ما نضطر نحن نقطع المقبض هذا. الغطاء ماسك فيه طبعا سنن ماسك فيها، ومرة قوي، يعني يحتاج منك قوة بحيث انك ما تكسره. ولو انفك معانا بالشكل ذا حلو، لكن الإشكالية انه ما يركب على الشارك كرود، وبوريكم بعد ما افك هذا ان شاء الله. بحاول افك الغطاء هذا بدون ما اجرحه وبدون ما اكسره. واخيرا انفك معي، لكن للاسف تجرح. الآن بنحاول نسحب الجريبس بدون ما نضطر نحن نقطع الجريبس من المكان هذا. طبعا شايفين فيه مجال هنا نقدر نكبس بالهواء أو نستخدم الزيت أو صابون ونسحب المقبض، نسحب الجريبس لين يطلع معنا بالشكل هذا. افتح لك مجال بين الهاندلبار والجريبس، ورش زيت او صابون او اي شيء، وبعدين حاول انك تسحب. والحمد لله طلع معانا الجريبس، ما اضطرينا نحن نقطع. بس والله متعب جدا، يبغى صبر وشدة. الإشكالية في الهاندلبار حق الشارك رود إنه زي ما انتم شايفين هنا ما في زي حق الوكالة السنن هذه، على أساس ترجع الغطاء الكروم. فلذلك تضطر انك تغريه، بتضطر انك تولف زي السنن هذه هنا في مخرطة، او انك تغري الغطاء، تغريه هنا. انا بالنسبة لي غيرت جريبزات، خذيت جريبزات نوع ثاني تجي كاملة. انتهينا من فك المجموعة اللي في اليمين والمجموعة اللي في اليسار، والحين بنفك القاعدة، بنفك الأغطية هذه ال4، ونطلع الهاندلبار ونركب الجديد. نفك الأغطية، ناخذ أي سكروب صغير، نفك الغطاء الأول، بعدها نفك المسامير ال4 مقاسها 8 لينكي. الحين نفك. وبكذا فكينا الهاندلبار حق الوكالة، وبنركب الشارك رود. وهذا هاندلبار الشارك رود.
أنا بركب الآن لكن ما بشد، لأن باقي بوزن الهندل بار بحيث إنه ما يدقر في الفيرنج. بضطر إني أفك الحديدة هذه المساك اللي تمسك الكابل عشان أعطي مجال أوسع للكيبل. هذه مفتاح 10. أنا عندي مجال إني يكون الكيبل مرتاح. الحين بوزع الشد على المسامير، مرة أشد هنا ومرة هنا، وما راح أشد مرة واحدة، بخلي شوية مجال على أساس إني أوزن الهاندل بار، أرفعه ولا أنزله على حسب. شايفين كيف أقدر أحرك الهاندل بار فوق وتحت إلين ما أضبط الوزنية اللي أشوفها مناسبة، وبعدين أشد الأربع مسامير شد مضبوط. نجي الحين نثبت المراية مكانها. وبالنسبة للشد ما راح أشد، بخلي الشد في النهاية لما أوزن المقبض والمجموعة مع بعض. نجي للجهة اليمين ونركب المراية زي ما انتم شايفين. هذا المجال اللي جاء معي. بالنسبة ل 12 إنش ما في إن شاء الله أي تغيير مسار أو كابل. بالنسبة لل 14 أتوقع لازم تغير المسار هنا، تجيبه من تحت من مكان هذا. وال12 أشوفه مناسب يعني. نركب الحين كيبل الثروتل. مبدئيا أنا راح أرجع الجريبز حق الوكالة لحد ما يجيني الجريبزات اللي شريتها واركبها بدل هذه. ركبنا الكيبل الأول، الكيبل الثاني، ونطبق على المجموعة كاملة. تمام. وزي ما فكينا مسمارين فوق ومسمار تحت ومسمار في الخلف، راح نطبق الجهة الثانية. نرجع الجريبس وزي ما قلت لكم هذه الإشكالية اللي فيه، لأن هذه يا تغريها هنا كديكور أو تلحم سنن زي هندل بار الوكالة، أو تغير الجريبس كامل. تمام. حاليا أنا بتركها زي ما هي كذا لأني طلبت الجريبس.
مبدئيا بتكون بالشكل هذا لين يجي. الحين بأوزن الهاندل بار، أشوف يمين ويسار الوزنية المضبوطة، وبعدين أشد المسامير الأربعة. لفيت الهاندل بار على اليسار آخر شيء، وزي ما انتم شايفين هنا هذا آخر مجال إني أقدر أوصل له بالهاندل بار. فالحين بشد المسامير الأربعة، وزي ما انتم شايفين هنا برضه شوفوا كيف المجال آخر شيء. انتهينا من شد المسامير الأربعة، وزنية الهاندل بار على اليمين وعلى اليسار. في النهاية أتمنى أن يكون الشرح كان واضح، وتقبلوا تحياتي في أمان الله.